عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي وصفه جديده. معكم لمياء وكنتمنى تكونوا في صحه جيده. اليوم وفي اطار التحضيرات الرمضانيه بغيت نقدم لكم عجينه ديال لي ميني بيتزا اللي كتجي ناجحه 100% وسهله جدا، بدون عجن، بدون دلك، بدون ما تديروا فيها مجهود كبير. كيف ما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيمكن لكم تحتفظوا بهم، كينفعوكم بزاف في الشهر الفضيل كتحضيرات مسبقه. كنعرفوا الناس ما بقاش عندهم الوقت بزاف، مشغولين وكاين عندهم حوايج اخرى ما يحضروا، فمن الاحسن يحتفظوا بهادو في المجمد باش يلقاوهم واجدين، يوجدوا فقط الحشوه ويستعملوهم. دابا بقاو معايا باش نوريكم المقادير وطريقه التحضير، وبقاو معايا الى نهايه الفيديو. غادي ندوزو لاول مرحله، غادي نقول لكم المقادير اللي غادي نحتاجو. اول حاجه غادي نحتاج هو 3 الكؤوس ديال الماء الدافئ بقياس ديال كاس العنبه، عندي 3 الكؤوس ديال الدقيق الابيض او الفورس، عندي كاس الا ربع ديال زيت الزيتون، عندي 3 المعالق كبار ديال الحليب المجفف او نيدو، عندي معلقه كبيره ديال سكر سنيده، عندي معلقه كبيره ديال الخميره المعجونه او الخميره حبيبات بحال، عندي القليل من الملح والقليل من الابزار اختياري، وعندي شويه ديال الزعتر حتى هو اختياري، واحد الخماره غادي نحتاجها حتى المرحله الثانيه. دابا ندوزو باش نشوفوا طريقه التحضير. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه غندير غادي نخوي الدقيق اللي عندي 3 ديال الكؤوس. غير تبعوا معايا الطريقه، راه سهله جدا وما كتكلفكمش يعني بزاف ديال المجهود. غادي نضيف عليه هاد الحليب المجفف، غادي نضيف الخميره، غادي نضيف سكر سنيده، نضيف الملح ونضيف الابزار، غادي نضيف شويه ديال الزعتر باش نسم به، ودابا غنضيف هاد كاس الى ربع ديال زيت الزيتون. غادي نحاول ندمج العناصر شويه باليد ديالي، غير ندخلهم في بعضياتهم صافي. من بعد ما مزجت العناصر مزيان، دابا غادي نضيف 3 ديال الكؤوس ديال الماء الدافئ، واحد، جوج، 3، وغادي نخلط بالخلاط اليدوي مزيان حتى يمتزجوا ليا العناصر. هانتوما كتشوفوا بعد ما خلطت مزيان المكونات، فغادي نغطي هذا الخليط مزيان بواحد البلاستيك غذائي، وغادي نخليه تقريبا واحد 15 دقيقه حتى يتفاعل ليا الخليط، ومن بعد نتلاقى معكم باش نكملوا باقي المراحل. دابا رجعت لكم مع المرحله الثانيه. كيف ما كتشوفون بعد ما تفاعلت لينا العجين، ها هي كيف كتشوفوا كي كتولي. دابا غادي ندوزو باش نضيفوا ليه هذا الدقيق. غادي نحتاجوا واحد 2 كؤوس اخرى ديال الدقيق الابيض او الفورس، و2 كؤوس ديال دقيق القمح الصلب او الفينو او السميد الناعم بالنسبه لبعض الدول العربيه. دابا غادي نضيف هاد المكونات هذه ونحاول نخلط العجين حتى يتماسك وحتى ينسجموا ليا العناصر. صافي انتما كتشوفوا دابا ضفت الدقيق، غادي نبقى نحاول نجمعها باليد ديالي، والا احتاجيت الدقيق يعني الا احتاجيت شويه ديال الفينو نضيف، ماشي مشكل. المهم عينكم ميزانكم، تبقى العجينه تبقى لينه يعني ما تبقى رطبه. من بعد ما ضفت هذاك 2 كؤوس ديال الفينو مع 2 كؤوس ديال الفورس، نسيت ما قلت لكمش زدت خماره في هذيك المرحله. ودابا جمعت العجين وحاولت غير فقط نمزج العناصر، يعني هاد العجين هذه ما كتحتاجش دلك بزاف، غير فقط انها تمتزج لكم مزيان. ودابا غادي ندوز مباشره باش نسرحها
ونبدا التشكيل ديال البيتزا ديالي. غادي نحاول نقسم العجين على 4 تقريبا ديال الاجزاء. غنحاول انني نكور، نوضع كويرات ونخدم بالكره ونغطي الباقي. صافي دابا غادي نغطي الكرات اللي بقاو عندي وغادي نبدا نخدم بالوحده. غادي نرش سطح العمل بالدقيق قبل ما نسرحها بهذه الطريقه. وحنا كنخدموا حنا مره نحاولوا نرشوا باش ما تلصقش لينا العجينه مع سطح العمل، يعني نبقاو نحاولوا نسرحوا مره ونعاودوا نقلبوها. هانتوما كتشوفوا دابا كنسرحوها، تحاول تكون السمك ديالها متوسط، يعني ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه. ومره كنحاولوا نرشوا سطح العمل بالدقيق كيف ما قلت لكم ونعاودوا نقلبوها. صافي دابا انا من بعد ما سرحتها كيف ما قلت لكم تكون ما رقيقاش بزاف وما غليظاش، حيت مازال غادي تنفخ مع فيها الخميره. دابا غادي نجيب واحد القطاعه على حسب الرغبه، يعني الا بغيتو قطاعه متوسطه او قطاعه كبيره الحجم اللي كتفضلوا. وغادي نبدا تنقطع بهذا الشكل هذا. نحاول نحط القطاعه وندورها باش ما يتخسرش ليها الشكل ديالها بهذه الطريقه هذه. كيف ما كتشوفوا الطريقه راه سهله جدا، غير تبعوا معايا المراحل. صافي بهذه الطريقه. واللي قطعتها غادي نوضعها في اللاطه اللي غادي تدخل الفران وغادي نستمر حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. صافي دابا من بعد ما عمرت اللاطه الاولى غادي ناخذ واحد الفورشيط ونحاول نثقبهم شويه، وفي نفس الاثناء راني وضعت الفران كيسخن. من بعد غادي نوضعهم الفوق، يعني العافيه غادي تكون من تحت منهم، ونراقبوهم مزيان في الفران حيت ما كيبغيوش هما يتحمروا لينا، غير يقبطوا في راسهم ويبقى اللون ديالهم ابيض. صافي ونحيدوهم. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه، غادي ندخلهم للفران ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. الشكل النهائي ديال لي ميني بيتزا من بعد ما كنخرجوهم من الفران هو هذا كيف ما كتشوفوا معنا. حاولوا ما تفوتوش ليهم الطياب، يعني تكون النار مهيله وراقبوهم في الطياب باش حيت هما بالزربه كيطيبوا، غير يسخن الفران صافي ويشدوا يقبطوا في راسهم ويزولوهم. تقدروا تحتفظوا بهم في المجمد، غير تاخذوا الكميه اللي غادي تحتاجوها في كل مره وتوضعوها في بلاستيكات او تلويو عليهم البابي اليمونتير وتوضعوهم في المجمد، وفوق ما بغيتوا احتاجيتوهم تخرجوهم. انا هنا بريزونطيت لكم واحد الطبيسي اللي فيه لي ميني بيتزا عامرين بالحشوه. هاد الحشوه راه هي نفسها اللي كنت قدمت لكم في واحد الفيديو سابق ديال واحد البيتزا، راه غنخلي لكم الرابط اسفل الفيديو غير باش تشوفوهم كيفاش كيجيو مني كيامروا. استعملت فيها غير لاصوص ديال المطيشه، شويه الفلفل والبصله مشحرين وشويه طون وشويه ديال الفرماج من الفوق. بهذا كنكون وصلت لنهايه الوصفه ديال اليوم. كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها، واذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لي جيم ديالكم، واللي جديد في القناه ما ينسانيش من صابوني يشترك في القناه. مرحبا بكم كاملين، كنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم، وشكرا لكم على المتابعه، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد. بسلام عليكم وخليت لكم الراحه.